من أول يوم سمعت عقبال ما نشوف لك صبي، وكأنه إذا بنت الفرحة مش مكتملة. مين بيحمل اسم البيت؟ مين بيرفع راس العيلة الهيئة بهالحياة؟ ما حدا بيسمع صوتي. من أول يوم سمعت عقبال ما نشوف لك صبي، وكأنه إذا بنت الفرحة مش مكتملة. مين بيحمل اسم البيت؟ مين بيرفع راس العيلة الهيئة بهالحياة؟ ما حدا بيسمع صوتي. كلنا متساويين بنفس الأهمية، إيد بإيد قادرين نعمل كل الفرق، مش مهم مين أقوى، من أفهم أو من أذكى، نحن موجودين تنعمل كل الفرق. رح أرفض إنه صدق إني مش مهمة، هالشغلة للصبيان، أنت ما عندك قوة. من هو يلي قال إنه البنات مش قدها؟ نحن كمان قادرين نتميز ونتقدم. رح أرفض إنه صدق إني مش مهمة، هالشغلة للصبيان، أنت ما عندك قوة. من هو يلي قال إنه البنات مش قدها؟ نحن كمان قادرين نتميز ونتقدم. كلنا متساويين، كلنا متساويين، كلنا متساويين بنفس الأهمية، كلنا ذات الشيء، ايد بايد قادرين، ما حدا أقوى من حدا، نعمل كل الفرق، كلنا مميزين، مش مهم مين أقوى، أبدا مش مهم مين أفهم أو مين أذكى، هي نحن موجودين، نحن موجودين تنعمل كل الفرق.